اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وحضور صلواتك وأصوات دعاتك فاغفر لنا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك. اللهم أحل السلام في العالم كله يا رب العالمين. اللهم أحل السلام على مصر، واذهب الشحناء والبغضاء، وأصلح بين قلوب المصريين وقلوب الناس أجمعين.